الإخوان والأعداء، أتبحر بفضاء رحب من نافذتي، أتبحر بفضاء رحب من نافذتي، كم شهد المتوسط أتراحا وتجشم أمواتا وحروب، سفن غطست ورجال أذاذ تاهوا ليساري تقبع إيطاليا واليونان، وأمامي يمتد الساحل آلاف الأميال إلى الصحراء، كم أفريقي سوري وعراقي صاروا زادا للقرش وللأحشان، هل ملح البحر وأسماكه تفقه هم الناجين من الموت؟ الحرب الملعونة تسعر ليل نهار، أمير البترول ورب الأحقاد أبشى أوباء العصر بقلب متبول، أتقن فن الذبح فصار خبيرا بدماء الرضع والأطفال، ليعلمهم درسا بقساوة آدم بطشي وظلم وتنكيل الإخوان الأعداء. بمناسبة عيد المرأة العالمي الذي يصادف بعد غد، سأقرأ لكم قصيدة بعنوان الموؤودة، مهداة لكل نساء بالعالم. زوجتي حذرتني من القصيدة أن أرى شابات كثيرات محجبات هنا، لكني سأقرأ قصيدتي في كل الأحوال، وليس هذا الشيء ليس جديد والموضوع ليس جديدا. فقصيدتي مهداة لزوجتي الحبيبة أيام، ولكل وبالأخص البرلمانيات العراقية. كفاك يا حرة وعدا وحرمانا، ثوري سفري حطمي سجنا وسجانا، تحرري بددي أوهام شعوذة وفجري في دم الأرذال بركانا، ضع العباءة بالتنور ضارمة وبالحجاب ارفد النيران نيرانا. ضع العباءة بالتنور ضارمة وبالحجاب ارفد النيران نيرانا، مذ ألف عام ونصف ما لبست سوى ثوب السواد ولا بدلت ألوانا، هالت عليك الرزالة هالت عليك الرزايا هول نقمتها، ومن جنون الردى لاويت شيطانا، منوا عليك وأنك الخبز من قطر وحملوك من الأوصاب أطنانا، تقايضين بديات مهاترة، هاي الفسطية بالعراق، تقايضين بديات مهاترة وتوهبين لدرء الثأر قربانا، وما تفيقين من غم من ضيم وحالكة حتى ينقصك الدجال، يعاورك الدجال نقصانا، ما في سفورك من عيب ولا عور، ولا النداء لحق شد أوهانا، وما دعوناك للفحشاء ماجنة، فآدم جاء هذه الأرض عريانا. ليس العفاف بأثواب وأقنعة، فكم محجبة ساءت وكم صانا، يعمي التقيد روح البنت مكرهة، والسيف يصدأ قيد الغمد كسلانا، ويرخص الماس ويرخص التبر تحت العفر مندثرا، وكم عظيم وكم نبيغ قضى جورا وعدوانا، وكم عظيم وكم نبيغ قضى جورا وعدوانا، ودزدمونة ماتت وهي طائرة وخلفت للوراهيلين أجانا، من العار لو لص مسؤول أمانته، والخزي فيما اختنى سحتا وبهتانا، من ليس يردعه نبل ولا شرف لا يستقيم ولا ترجوه إحسانا. ثوري ثوري فديتك لا تثنيك عافرة، كفاك ذلا وإجحافا وأسجانا، يا صنو من حيرت وغدا بجرأتها، هذه إشارة للسيدة زينب عليه السلام، يا صنوة من حيرت وغدا بجرأتها، وأخت من مات تعذيبا وما لانا، أنت الحبيبة
عظمتني بأفتها حتى قطعت فيا في العمر ظمآنا. الأم أنت نجيات خصائلها، ودونك البيت مهجورا وحزنانا، ودونك البيت مهجورا وحزنانا. يخفى الأنام وعين الله هانئة، ودون ونور عطفك مثل النجم سهرانا. يا شمعة الكون يا أغلى نفائسه، يا حقل ورد ويا نهرا وبستانا. لو لم تزكيك دنيانا بحكمتها لما سقتك شذا شهدا وريحانا، ولا كستك من الأطياب أعذبها ثغرا ونهدا وأغراء وسيقانا، وحكمة وطيبة وحنانا رقة وندا. جل العظيم الذي سواك إنسانا. لو لم تزكيك دنيانا بحكمتها لما سقتك شذا شهدا وريحانا، ولا كستك من الأطياب أعذبها ثغرا ونهدا وإغراء وسيقانا، وطيبة وحنانا رقة وندا. جل العظيم الذي سواك إنسانا. لا ترهبي وصمة هوجاء سافلة، عاش النجيب نجيبا حيثما كان. صوني عفافك لا تدنين فاحشة، وحاذري من صغار القوم من صغار النفس ثعبانا. في يومنا يحتلي فج ومنفصم، والضبع يستأسد الضرغام أحيانا، والضبع يستأسد الضرغام أحيانا. والسلام عليكم.